ابو علي، راح اشوفك مقطع فيديو، اي. مستعدة؟ يلا. تمام، خلينا نشوف الصورة الاولى. طفل قلبي بغيابك. اسراء فرج. اي. الف تحية لها وتحية للاعلامي والمثقف مسلم الربيعي. الف تحية لمسلم. ألف تحية. الف تحيه، هذا اخونا وصديقنا. دفعه من الطاقة الايجابيه. اريد اقعد من النوم على شيء، عندي شغل، عندي شيء، متوتره، زعلانه، ضايجه، اروح اسمع. هاي لا. ملكه. جد؟ والله العظيم. طبعا. سبب فرحتي. اجمل تحية للصديق العزيز والاخ الكبير، الفنان الكبير رعد الناصر. الله ابو علي. يحفظه إن شاء الله. قالوا مطربك المفضل. كلش. لا صدق؟ والله العظيم، صبح، ليل، ظهر، عصر. ناس مدمنه عليك ابو علي، ناس مدمنه عليك. ايش السبب؟ ما أدري. يعني ابو علي، الشيء الجميل استاذ رعد اي طبعا، اكيد. انه رعد الناصري هذا القامة الكبيرة ولك طولة العمر يديمك، الله. وتجربتك الطويله. الله يديمك. تلاقي الان مثل اسراء فرج مثلا، بعد بنيه يعني مقتبل العمر، مدمنه على رعد وغيرها، فالشيء الجميل انه جمهورك باقي متواصل. شوف، الغناء الصحيح يظل ثابت. ناس هسه تدور انتيكه، ليش هاي انتيكه؟ قديمه، هاي انتيكه صناعتها صحيحه، اليد اللي بيها صحيحه، العملها صحيحه. احنا غنانا الكلام صحيح، اللحن صحيح، الاداء صحيح. اي. اليوم جاي نشوف عندنا يعني بعض الاسماء، يعني من وجهه نظرك انه نشوفهم اجوا بسرعة وممكن انه يختفون؟ لا يروحون، هاي يسمونه فقاعات.